السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جن میرے بہن بھائیوں پر جادو کا اثر ہے وہ یہ دم مکمل سنیں آخر تک، انشاءاللہ جادو کا اثر ختم ہو جائے گا، اور جس نے جادو کروایا ہوگا اس پر وہ جادو واپس پلٹ کر جائے گا. اور جن میرے بہن بھائیوں کو نظر بد جلدی لگ جاتی ہے یا نظر بد کا شکار ہے وہ بھی یہ دم مکمل سنیں. اور اگر آپ غریب ہیں، رزق حلال کے لیے آپ پریشان ہیں، تو یہ دم سنیں، انشاءاللہ رزق حلال اللہ کثیر وافر مقدار میں عطا فرمائے گا انشاءاللہ. لا الہ الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین حسبی اللہ لا الہ الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله العظيم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شاني كله. لا إله إلا أنت، الله الله ربي، لا أشرك به شيئا. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناسيتي بيدك، ماز في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم لا سهل إلا ما جعلت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على زهرها من دابة، ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم دركات من السماء والأرض، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. اللهم فارج الهم، كاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين. رحمن الدنيا والآخرة،
ورحيمهما أنت ترحمني فارحمني برحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك أسبهنا وأسبه الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونسره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده اللهم بك سبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نهيا وبك نموت وإليك النشور الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده سبحان الله وبحمده لا قوة إلا بالله ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما بسم الله على نفسي وديني بسم الله على ما أعطاني ربي عز وجل بسم الله على أهلي ومالي الله أكبر الله ربي الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا أجرني من كل شيطان رجيم ومن كل جبار عنيد إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا أول الأولين يا آخر الآخرين ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم بارك فيه ولا يزره بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من كل عين ونفس وحاسد الله يشفيك أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر فاجر وبأسماء الله الذي كلها ما علمت منها وما لم أعلم به من شر ما خلق وبرا وذرا اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شاني كله لا إله إلا أنت معزز ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کیجئے مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے